السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كنتمنى من الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ويصيبكم هذا الفيديو في صحة جيدة ربي. كما تتشاهدوا البنات، بديت معكم الروتين اليوم الجمعة. غادي ندير معكم واحد الكسيكسو. قلال الناس اللي كيعرفوا هاد الكسكسو ديال الامازيغ البنات، ديال هاد البرد هادي. كما تتشاهدوا درت الكرداس تما، غادي باش تحيد ليه ديك الملوحه، نقص ليه ديك الملوحيه، غادي نطيبو تما يرطب واحد شوية. ودرت الجلبانه. هاد الجلبانه البنات كنصاوبوها حنا في البلاد، كيصاوبوها بالجلبانه النيت، بالجلبانه صفراء بلديه، ماشي ديك الخضرة اللي كنشريو من الحانوت. ايوا صافي، كما تتشاهدوا البنات، هو كسكسو غادي نغسلو. راه قلت لكم انا كنغسل كسكسو، كاينين الناس اللي كيرشوه، انا كنغسلو. راكم عارفين تيكون في الحوانت هكا، اكثرية ديال العبار تيكون هكا في الحوانت، راه ما تتعرفيش اش داز عليه، اللهم نغسلوه. اما ديال الباكيه حتى هو تنغسلو، تنحيد منه داك الماء الابيض، ما عرفتش كيقولوا لي، ما عرفت البنات اش كيسميوه شي حاجة، انا ما عرفتش. المهم كنغسلو كنقيه، المهم هو النقا صافي، وتنخليه تما حتى تيشرب داك الماء وتنردو في البرمة. ايوا صافي، كما تتشاهدوا البنات، كما قلت لكم سكسو امازيغي 100%، ما غاديش يعرفوا غير الناس ديال الامازيغ البنات، اما قليل اللي كيعرفوا. المهم كل منطقة وكيفاش كيديروا ليه. حنا كنديروا ليه، كنديروه هكا بالكرداس وقت البرد هكا والشتا، كنديروه كيدفيك يا اختي وصحي. غادي ندير معاه واحد البصله خضاريه وشوية ديال الملحة، نسيتها البنات، درت الملحة اجاب الله الحمد لله. بعدا جات مع خليت هذيك الكرداس طاب، تا درت الملحة عاد تفكرت بلي راه الكرداس راه فيه الملحة، جاب الله درت هذاك الكرداس طاب مزيان، تحيدات ليه الملوحه بعدا ما بقاتش فيه الملوحه ولا مسوس صافي. ودرت واحد المعلقة ديال البزار وغادي نسد، وشوية ديال القرقوم صافي، وغادي نسد عليها تا تنصيبها طايبه هذيك الجلبانه هي وداك الكرداس يا اختي. الجلبانه بالكرداس وكسيكسو، كاين اللي تيدير هكا على الجلبانه خضراء وكيديرها في الجبيبنات وكياكلوها بحال البصاره. حنا لا، كنديرو هاد الجلبانه هادي ديال البلاد كنديروها مع كسيكسو يا اختي، كتجي تبارك الله لذيذة البنات. انا غادي نوريكم الطريقة اللي شي وحده هكا بغات ديرو بالنسبة للمبتدئات، اما وبالنسبة للعيالات اللي ما كيعرفوش ليه، حيت قلت لكم اكثرية ما غاديش يعرف هاد الكسيكسو هذا اللي تنعرفو حنا. العيالات كيعرفوا على الكسيكسو هكا بالدفايه بالخضره بالسبع خضاري، اما هكا الكسكسو اللي درت انا دابا ما غاديش يعرفوا. المهم البنات من بعد ما طاب لينا كسكسو صافي البنات، كما قلت لكم ها هو كسكسو دابا من بعد ما طاب غادي ندوز ان شاء الله. خليته في الكسكاس باش يبقى سخون البنات، راكم عارفين دابا كاين واحد البرد، الموت ديال البرد مع طايح الثلج حدانا هنا، كاين الموت ديال البرد البنات. كي لبستي كي تغطيتي كنلبسو والله العظيم الا كنلبسو التقاشر وكيكونوا رجليا متلجين البنات في وسط التقاشر والبانطوفه. ايوا الحمد لله والشكر لله، كل وقت وقتها كما تيقولوا، حتى وقت ما كتحشم من وقتها. ايوا صافي كما تتشاهدوا انا غدا كنحيد داك الكرداس، جا طايبه البنات داك الكرداس ما شهيتكم فيه. المهم واحد سكسو خطير بالنسبة للعيالات اللي ما عمرهم جربوها، عا جربوها البنات وردوا عليا في les commentaires. اللي ما عندهاش هكا الجلبانه بلديه دير هذيك الخضرة، هذيك الخضرة راه كيجي بها زوين اللي كتباع في الحوانت، اما هذه راه قليله البنات كيصاوبوها عن الناس ديال الجبل، هما اللي كيصاوبوها بداك الرحى قديمة باش كيصاوبوها. ايوا صافي البنات كما تتشوفوا ها هو كسكسو ديالنا طاب تبارك الله، ما شهيتكم فيه. اللي بغات ندير لها كسكسو مرحبا والف مرحبا، تجي عندي مرحبا والف مرحبا، ندير لكم الشهيوات يا اختي، داكشي اللي كنعرف على قد الحال. وصافي البنات كما تتشاهدوا غادي ندي لهم ان شاء الله دابا يتغداو، وغادي نقول لكم الا وصلتي يا اختي حتى لهنا اختي الحبيبة نزلي ديري لنا واحد ال like وتشتركي الا باقي ما مشتركش عندنا، مرحبا والف مرحبا، قناتكم البنات. ايوا صافي انا حطيت لهم دابا يتغداو، وغنقول لكم الى فيديو قادم ان شاء الله.